الخير سناب شات، كيفكم؟ شو اخباركم؟ الساعة 9:15 وعم جهز حالي لانه اليوم عندي talk. عندي talk، حاطلع speaker بال women invention. حلو، انا لسه ما صح ال women empowerment convention. invention من وين اجت هي؟ المهم عم جهز حالي، بدي اعمل هيك makeup simple. oh my god، oh my god، حتى هون حتى الصبح صباح الخير. يا الله. المهم عم جهز حالي، I'm so excited. ماني حاسة بتوتر، خلاص عم سولف. اي وحده انجزتي اكثر؟ الأولى. شفت. خلص enough، الثالثة ما حتصير. نرجع لل talk. اليوم عندي talk مثل ما قلت لكم، okay، وما بعرف اذا رح احس بالتوتر قبل ما اطلع، بس قلبه لشيء هيك مثل motivation و push وحماس. ف I'm so excited، كثير متحمسة، وبدي اعمل ميك اب كثير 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 simple لانه ما بعرف صراحة، بس انه خليه هيك ميك اب صباحي، هيك morning حلو simple. وما افرجيكم، رح البس كمان الفستان اللي فرجيتكم اياه من فترة. و yeah.